بأحلام وطموحات جديدة عادت فرق قطاع الناشئين بالأهلي للتدريبات في ملاعب النادي بمدينة نصر استعداداً لبداية الموسم المقبل. بأهداف متجددة نحو استمرار عمليات التطوير، كان خالد بيبو رئيس القطاع وتشيكي بروكيتش في مقدمة الصفوف التي تتابع وتجهز مبكراً للموسم الجديد والاستعدادات في ظل خطة متكاملة يسير عليها النادي في هذا الاتجاه بالاتفاق مع لجنة التخطيط وبإشراف مباشر من رئيس النادي محمود الخطيب. لم يكن الهدف من الموسم الماضي هو الهيمنة على بطولات الجمهورية فقط، ولكن هناك أمور أخرى من بينها تصعيد لاعبين للفريق الأول وإعارة البعض لفرق الدوري الممتاز بجانب التجربة الجديدة وهي خروج لاعبين للإعارة في الدوريات الأوروبية وعلى رأسها التشيكية. ما بين موسم مضى وآخر على الأبواب، يبقى خالد بيبو وبروكيتش تحت المنظار دوما وعلى قدر التطلعات والطموحات الحمراء. ورغم التحديات والصعوبات، لكن يبقى الرهان على روح الفانيلة الحمراء، وهو الشعار الذي يسير عليه خالد بيبو في عمله والتطوير الذي يسعى إليه لنقل قطاع الناشئين ليضاهي أعتى التجارب الأوروبية. اليوم في الأشبال معنا خالد بيبو لنقيم الموسم المنقضي ونقلب في أوراق المدرب التشيكي بروكيتش عن خطط الموسم المقبل وطموحاته وأهدافه ورؤيته للموسم الماضي، ونرصد بقلمه السلبيات والإيجابيات، ويتحدث بنفسه عن ماذا يريد من شهور قادمة أخرى. أهلا بحضراتكم من جديد. أكيد في يعني متابعة واهتمام كبير من قبل الكابتن محمود الخطيب ولجنة التخطيط بقطاع الناشئين بالنادي الأهلي، خاصة كمان من السنة اللي فاتت لما شفنا في مدير فني أجنبي، في إمكانيات كبيرة دلوقتي، في دمج فرق كمان يعني تم السنة اللي فاتت. ده كله علشان نشوف قطاع الناشئين بالنادي الأهلي اللي على مدار السنين والأجيال كنا بنشوف بيخرج بالعشر لاعبين والخمستاشر لاعبين بيكونوا موجودين، هما النواة الأساسية والرئيسية للفريق الأول. النهارده يعني يسعدني ويشرفني كمان ان يكون في الفقره الاولى المدير الفني الاجنبي مصر بروكيتش اللي هيشرح لنا بقى شاف الموسم اللي فات ازاي، الموسم الماضي، وايضا الرؤيه المستقبليه لقطاع الناشئين بالنادي الاهلي. في البدايه برحب بك يا مصر بروكيتش في قناه الاهلي. السلام عليكم. اوكي، تتكلم عربي دلوقتي كويس؟ مفيش مشكله، بس كده فشه شويه. اوكي، to znamená, začínáme rovnou už hodnocení z té loňské sezóny. Sešli jsme se společně s rozvojovou komisí a s prezidentem klubu a řešili jsme vlastně, co jsme za ten rok stihli a zvládli. Ahoj, vlastně bych řekl kapitán, nebda ala tůl taqím el musim el fat. احنا قعدنا مع الكابتن الخطيب ولجنة التخطيط بس قبل ما ندخل بقى في الموسم عشان عندنا فات كده برضو بنرحب بالدكتور ابراهيم منصور ليكون معانا النهارده في اعمال الترجمه. خليك يا كابتن. فقعدنا مع الكابتن الخطيب ولجنة التخطيط وقيمنا الموسم اللي فات وقلنا كمان رؤيتنا في الموسم الجاي. قول لنا بقى يعني مصر بروكيتش بقى له سنه دلوقتي مع قطاع الناشئين بالنادي الاهلي، شفت ازاي الموسم الماضي والتجربه بتاعت حضرتك داخل قطاع الناشئين؟ Tak v podstatě my jsme těch změn zvládli za ten rok udělat poměrně hodně. Zredukovali jsme počty hráčů, abychom se více mohli věnovat detailu té výchovy. Hnamen طبعا تغييرات كثيره جدا في قطاع الناشئين ودمجنا الفرق وقللنا عدد اللاعبين عندنا في القطاع عشان نعرف نشتغل معهم على التفاصيل. Hodně času jsme strávili tím interním vzděláváním trenérů, to znamená společným časem, chápání stejných termínů, tak aby bylo patrný, jakým způsobem vlastně pracujeme napříč celým sektorem, aby byly sjednocený postupy a principy. Odděleno je to kteří, obzadna toho kbíra في تسقيف التسقيف الداخلي للمدربين عندنا في قطاع الناشئين بحيث نوحد المعايير ونوحد اسلوب اللعب ونوحد مبادئ اللعب ونوحد كمان الكلمات كمان في الكوره. Přesně jsme si definovali rozdělení v juniorském sektoru, kdy máme pět týmů, které jsou v kategorii juniorský level. A pak je pět týmů v kategorii top level a nejjednodušší přirovnání asi je, když řekneme, že
náš A tým. Jsou profesionálové, to už jsou ti, co pracují, a juniorský sektor je základní, školství a univerzita. واحنا عندنا في قطاع الناشئين القطاع الناشئين مقسم الى قسمين خمس فرق براعم وخمس فرق مسابقات واحنا ممكن كمان نقول او نعمل مقارنه ان الفريق الاول في النادي الاهلي يعتبر الناس اللي شغاله بروفيشنال شغاله باحتراف يعني الناس اللي شغاله وبالنسبه لقطاع الناشئين اكننا زي مدرسه البراعم المدرسه المرحله الابتدائيه والاعداديه والثانويه دي البراعم وبعد كده البراعم دي الاعمار السنين الصغيره الاعمار السنين الصغيره عارف 2012 و2011 و10 و9 السنه اللي فاتت كانت لغايه 2007 وفرق المسابقات تعتبر الجامعه لكننا في المرحله الجامعيه A tam je velmi důležité chápat, že v každé škole se přece je jiné učivo a musí na sebe navazovat. A to je vlastně ten klíčový bod, který jsme si potom roce zhodnotili, že takhle je to správně. To znamená, je jiné učivo, ty učiva na sebe musí navazovat. Nejde dělat stejné postupy jako u profesionálního týmu i u těch malých dětí, musí to mít step by step. طبعا الناس كلها لازم تدرك وتفهم ان كل مرحله عمريه لها الشغل بتاعها زي مدرسه كده كل مرحله تعليميه لها اسلوب التعليم بتاعها ولها المنهج بتاعنا وطبعا لازم المناهج او الشغل يكون مرتبط بالشغل اللي قبله فاحنا بدانا في القطاع نشتغل بالشكل ده بحيث ان كل المراحل العمريه وكل الفرق تكون مرتبطه ببعض تباعا يعني. كان في جلسه مهمه جدا لجنه التخطيط كابتن محمود الخطيب مع مصر بروكتش والكابتن خالد بيبو يعني عايزين نعرف ابرز ما دار في هذه الجلسه. My jsme si v podstatě po mém příchodu do Káhiry a do klubu Al Ahly, tak jsme si vlastně vydefinovali, jaké změny bychom chtěli udělat. أنا أول ما جيت القاهرة أول ما جيت أشتغل في قطاع الناشئين أنا كنت قعدت مع الكابتن خطيب ولجنة التخطيط وحددنا إيه هي التغييرات اللي محتاجها قطاع الناشئين في النادي الأهلي. A to je vlastně jako absolutní základ systematické práce, která pak má dlouhodobý výsledky, je, že se pravidelně provádí zpětná vazba, jakýsi feedback z toho, že máš plán, co chceš udělat, a potom, co z toho se splnilo, že to je jako dan. والاعداد دي والاجتماعات دي بتبقى هي اساس العمل الممنهج. يعني اول ما قعدنا اتفقنا على التغييرات اللي هتحصل وبعد كده اشتغلنا بسيستم ممنهج بسيستم معين في قطاع الناشئين بعد كده قعدنا مع كابتن الخطيب واللجنه التخطيط تاني بحيث يدونا الفيدباك انا عايز بس الاجتماع الاخير ده المهم يعني اللي قاله ده دي كانت الجلسه الاولى وبعد كده قعدنا الجلسه الثانيه وكان الفيدباك بتاع الموسم بقى كله اسوس مرشلي نيدروشلي شيفيتس مرشلي مش مدفينوالي تاك انا بدي اشتري كلا سامورينيه Řekli jsme si, co se podařilo, ale taky jsme řekli, co potřebujeme zlepšovat, co se nepodařilo. A احنا في الاجتماع مع كابتن الخطيب لجنة التخطيط اتكلمنا في الحاجات اللي احنا نجحنا وحققناها وطبعا اتكلمنا في الحاجات الثانيه اللي لم نوفق فيها لسه ولسه هنعملها التغييرات اللي محتاج نعملها. Takže první krok, který se podařilo zlepšit, to znamená, zvyšuje se kvalita hracích ploch. Bez diskuze se na tom pracuje, aby se zlepšily podmínky pro trénink. فاول حاجه قدرنا نحققها ان ظروف التمارين وظروف الشغل اتحسنت يعني ملاعب بتتصلح وكل حاجه ظروف التمرين كلها اتحسنت ده اول حاجه ممكن نقولها حاجه اساسيه zlepšuje se materiální technické zabezpečení a vybavení to znamená je evidentní že do toho klub investuje peníze وثاني حاجه اتحققنا فيها ان احنا قدرنا نجيب برضو ادوات كتير محتاجينها وده ينبع من اهتمام طبعا الاداره بقطاع الناشئين واستثمارها كمان في قطاع الناشئين snížili jsme počet hráčů tím pádem je prostor pro to věnovat se detailně menšímu počtu, ale o to kvalitněji těm hráčům. A třetí haga, nehgli jsme fi, že jsme alilna adad al-la'ibin bi damj al-firq a qadarna nehna nishtaghal ma'ahum bi shakl tafsili a bi shakl fi gawda a'la. Yani keda aqdar afham min kalam Misr Brokich in an-nadi al-ahli ma sha Allah jay klub al-ahli kul al-imkaniyat alashan insha Allah yakun fi najahni majlisti abi sma al-musim al-qadim insha Allah. Ayz as'alu بس هروح لفاصل سريع بقى عن يعني اكتر عن الاجتماع وايضا عن توحيد طرق اللعب ما بين القطاع الناشئين وما بين الفريال لكن اسمع اجابته لكن بعد الفاصل. اهلا بحضراتكم من جديد. كنت بسال مستر بروكيتش قبل الفاصل عن يعني ابرز ما جاء في اجتماعه مع لجنه التخطيط وايضا كمان عن توحيد مبادئ اللعب في قطاع الناشئين بالنادي الاهلي، ازاي توصل باللاعب الناشئ لما يطلع الفريق الاول يبقى هو نفس النظام ونفس السيستم في الناشئين هو نفسه في الفريق الاول. Jednoznačně jsme se ještě shodli na schůzce na faktu, že pokud chceme efektivněji vychovávat hráče pro A tým a pro profesionální fotbal,
tak je velmi důležité, abychom měli více informací o těch hráčích. To znamená, to, co nás teď čeká, je testování, pohovory, dobrý sběr informací, individuální přístup k hráčům. A حاجه مهمه جدا اتكلمنا في اجتماع مع كابتن خطيب لجنة التخطيط واتفقنا عليها ان عشان نعمل تطور في مستوى اللاعبين ويكون الشغل معاهم بشكل افكتيف فعال اكتر فلازم يكون عندنا معلومات عن كل لاعب عندنا. فاحنا دلوقتي هنعمل في تستات اتعملت للعيبه وهنبتدي نعمل تستات للموسم الجديد من الحاجات اللي احنا اتفقنا عليها. يعني القياسات دي خلاص بدات تبقى موجوده خلاص بدات تشتغلوا عليها. لازم تكون موجوده وموجوده بالفعل. Musí být důležitý fakt, protože pokud člověk má informace, to znamená testy, což jsou data, pak má pohovor, což jsou zase data, tak v té chvíli už to není náhoda, ale v té chvíli je to v podstatě práce s informací a už jako člověk vědomě něco rozvíjí. دي حاجه مهمه طبعا جدا في القطاع يكون عندنا داتا ومعلومات عن اللعيبه. فاحنا لما نعمل تستات بيكون عندنا نتائج والنتائج دي تعتبر داتا لينا وبنقعد برضه بنعمل انترفيوهات مع او نعمل اجتماعات مع كل اللعيبه عندنا في القطاع وبناخد منها برضه معلومات فبنشتغل بالمعلومات ما بنشتغلش عن طريق الصدفه يعني ما بنعتمدش على الصدفه. كويس. Jeden z klíčových bodů byl toho, co jsme se bavili. My si nemůžeme myslet něco. My musíme prostě vědět, jak to je. ومن الحاجات اللي احنا اتكلمنا فيها في الاجتماع مع كابتن خطيب ولجنة التخطيط ان احنا ما ينفعش نعتقد حاجه او نعتمد على الصدفه في حاجه بس لازم نعرف احنا بنعمل ايه وازاي وليه. كويس. طب تعالوا نشوف مع بعض برضو بعض الفيديوهات اللي استعرضها مستر بروكتش مع الكابتن محمود الخطيب ولجنة التخطيط وتوحيد طرق اللعب. يعني دي كان اول فيديو معانا هو استعرضه في الاجتماع. ده كان لفريق 2001. انا حابب مستر بروكتش يشرح هو. Tak, nejedná se v podstatě o principy jenom pro jednotlivý tým, ale jsou to, je to jednoduše řečeno, že když se půjdete podívat na juniorský sektor, tak by měly být patrný stejné principy hry, jak se hráči chovají. مبادئ اللعب دي ما بتخصش فرقه بعينها، فرقه واحده بعينها، لكن دي بتخص قطاع الناشئين باكمله. انا شايف فرقه 2001 2003 سيدنا تشيئتك عشان اي حد يجي يتفرج على ماتشات او مباريات قطاع الناشئين هيحس ان في مبادئ لعب موحده في كل فرق قطاع الناشئين. Nesouvisí to s tím, v jakém hrajeme rozestavení. Souvisí to striktně s tím, jak se hráči chovají, jaké dodržují vzdálenosti. والمبادئ اللعب اللي احنا موحدينها دي ما لهاش اي علاقه بالتشكيل اللي الفرقه بتلعب بيه، لكن ليها علاقه يعني اي لعيب هيتحط في البوزيشن ده هيأدي نفس الوظيفه بنفس بيعرف اهم حاجه يعرف وظائف مركزه والمساحه اللي بيتحرك فيها ومفروض يعمل ايه في الهجوم وفي الدفاع. ده كلام مهم جدا علشان كمان كل جماهير الاهلي تعرف العمل الكبير اللي بيتم داخل قطاع الناشئين بالنادي الاهلي دلوقتي باساليب علميه حديثه دلوقتي كمان. مدرني فيدو كابتن فيلمي دولوجيتي مومنت فيلمي دولوجيتي مومنت يا جي سامونجي فانوشيك nebo běžný člověk sleduje, co se děje s míčem. Ale my musíme sledovat práci všech hráčů, i těch, kteří jsou bez míče. To znamená, že kapitán lazem nechod benna minha bardo in al mushajja aw bitfarraj ala makan al kura yani bifakr al lama yiji tfarraj al match bishuf bas makan al kura lakin tahrukat al thaniya ihna kemudarribin wa qata'a nashiin bindarb al la'iba bibuss ala al kura ala al ala al hajma ككل yani bibuss ala makan al barra al kura illi bihasal barra al kura wa zay al la'iba bitata'amal وبتتحرك برا كوره. Zjednodušeně řečeny, my chceme být nebezpeční soupeři, ne sami sobě. To znamená, ten kompakt jako jeden z principů je ده حته هنا معلش واسيبه برضه كمان النقطه دي تحضير الهجمه اللي احنا بنشوفها دلوقتي مع مصر موسيماني فوق تحضير الهجمه من تحت وحارس مرمى الديفنس نفس الفكر بيتنقل لقطاع الناشئين. Protože samozřejmě coach Musimani je velmi aktuální. To znamená, dnes se ten fotbal přece nějak vyvíjí a je evidentní po mistrovství Evropy, po mistrovství Jižní Ameriky, kudy se ten fotbal vyvíjí. A trenér Musimani je velmi aktuální trenér. طبعا ده بيحصل عشان الكره العالميه دلوقتي في تطور مستمر وكابتن موسيماني على درايه كامله باللي بيحصل في العالم وتطور الكوره فالناس كلها بتشوف ان الناس كل الفرق الكبيره بتحضر من ورا. ده كمان 2006 يعني احنا شفنا 2001 و2003 نفس الفكر برضه بيطبق مع فريق 2006. شيخني كبير هراي 10 على 10 تاك ماي سيدنو تسني برينسيبي. كل الفرق الكبيره اللي بتلعب 11 كلهم عندهم مبادئ لعب موحده. سو تام بيت pewnie definowanych základních principů. في خمس مبادئ لعب معروفه ومتفق عليها موحده. تي دو pomiernie داتا. لا انا اللي عاجبني في مصر بروكتش دكتور ابراهيم
ان هو يعني مصر على فكره اللي عايز يوصله للاعبين داخل قطاع الناشئين. Tak my musíme vědět, jak hrajeme a k tomu připravovat ty hráče. Takže to je jakoby zase vědomá činnost, nespoléhat na náhodu. طبعا احنا بنحضر اسلوب اللعب والشغل احنا عايزين نعمله مع يعني اسلوب اللعب احنا عايزين نلعب بيه في النادي الاهلي وعلى اساس ده بنحضر الشغل بتاعنا والتمرين بتاعنا عشان برضه ما نشتغلش عن طريق الصدفه. شبه ايدن برينسيبو. لا هنا لا ارجع بتاعه 2001 بلايرز ان ذا بوكس. عايز اللعيبه جوه. دي التحركات بقى الفينشنج. نهاية الهجمة ودي مهمة جدا برضه تحركات فوتبال ينا جولي مش chceme hrát atraktivní fotbal a aby padali góly tak musí být určitý počet hráčů uvnitř pogotového úzla. طبعا الكرة الحديثة دلوقتي يعني متطورة وأهدافها إن احنا نجيب جوان فعشان نجيب جوان ونلعب بشكل جذاب بشكل كويس لازم يكون عندنا عدد معين من لعيبة جوه البوكس جوه منطقة الجزاء. خلي بالك برضه هرجع أكرر 2001 نفس الشكل مع 2005 نفس الشكل مع 2003 نفس الانتشار داخل الصندوق. Jo. V podstatě to, co udělá hráč s míčem, tak my mu neříkáme, jak se má rozhodnout. Ale vedeme ty hráče kolem něho, aby měl několik variant. Ten hráč se musí rozhodnout sám, ale musí být pravidla v té hře. مينفعش يعني اللعيب هو اللي معاه الكوره هو اللي بيقرر هيعمل ايه في الملعب بس احنا لازم نفهم اللعيبه عندنا التحركات يعني ازاي يتحركوا في الملعب بحيث ان اللي معاه الكوره ده يكون عنده كذا امكانيه للعب ويساعدوه في قراره لكن القرار اللي في الملعب اللي معاه الكوره هو اللي بيقرره لوحده في الملعب لكن احنا بس بنساعده بتحركات اللعيبه. Takže když jenom řeknu krátkou revizi, tak první princip kompaktnost, vzdálenosti mezi hráči a průběhu celé hry. لو عملنا مراجعه بسيطه كده وسريعه على الخمس مبادئ اول مبدا اول كومباكت هي تقارب الخطوط والصفوف بين بين اللعيبه في الناحيه الهجوميه والناحيه الدفاعيه. Druhý princip počet hráčů při zakončení. Tani mabda' shaghilin 'alayhi huwa 'adad al-la'iba fi inha'i al-hajma jawa muntaqa al-jaza'. Třetí princip změna hry ze strany na stranu. Talit mabda' huwa switching play law taghyir ittijah al-la'b fi nafs al-hajma yaminan wa yasaran. Yani al-kura kanat hana fi al-shimal dawarat wa rahat nahiyat al-yamin. Taghyir ittijah al-yamin. Ba'd ma kanat al-shimal rahat al-yamin. Moc děkuju, že se o tom můžeme bavit, protože to je nejkrásnější část fotbalu, povídat si o tom, jak ta hra funguje. Jo, bishkurak taban, kapten giddan ala al-kalam nahnu nitkallamu wa anna da haga muhimma giddan nahnu nitkallam bishakl da fil fil barnamaj. Da ahna li bnashkuru saraha ala ala al-fikr wa ala al-israr wa ala al-majhud wa al-ta'b li bi'amilu. Aiz asal Mr. Rogic, al-la'iba ba bitatfarraj ala nafsaha lamma bit Hrashis Divina Saba mish ano. Používáme dvě základní metody, to znamená ukazujeme hráčům, jak funguje vývoj fotbalu, to znamená kam moderní fotbal směřuje. Totiž my nemůžeme dělat fotbal, jak je teď. My musíme přemýšlet, kam bude za pět let. A طبعا اللعيبه بتفرج على نفسها وبنشتغل معاهم باسلوبين. اسلوبين بن اول حاجه بنفرجهم على الكره العالميه بنوريهم الكره العالميه رايحه لفين عشان ما ينفعش نشتغل مع اللعيبه على على الكره الحديثه حاليا بس دلوقتي لازم نعرفهم مثلا في خلال كام خمس سنين الكره رايحه فين هتتطور تروح فين. من المبادئ برضو بريسنج مع 2003 بريسنج ده هو ده اسلوب النادي الاهلي. فرقه هجوميه بتلعب ضغط عالي دايما. My jsme ale hráli, my nehrajeme nikdy na remízu, my chceme všechno vyhrát a musíme hrát aktivně a agresivně. To je náš fotbal. احنا النادي الاهلي احنا ما نلعبش خالص على التعادل نلعب على المكسب بس فلازم يكون الضغط ده حاجه اساسيه عندنا في في اسلوب اللعب يعني. رميزه يا برو استاتنا التعادل ده ممكن يكون لحد تاني مش للنادي الاهلي. انا بحييه صراحه على على الشغل الكبير اللي داخل قطاع الناشئين من النادي الاهلي وصراحه انا شخصيا سعيد باللي انا بشوفه دلوقتي. شكرا جزيلا كابتن. تالي مامي باتي بوسيدني برينسيب اتو اس يدنو تسني بالضبط هنا واخر اخر مبدا هو المبدا الخامس اللي هو ازاي نحضر الكره من ورا ازاي نبدا الهجمه من ورا. Teď můžu v plynule přejít, co nás čeká do dalšího roku. Tady jsme třeba stihli zpracovat těchto pět principů a build-up od brankáře, vlastně z obranného pásma. A teď v tomhle roce budeme řešit střední pásmo a zakončení. Dělat vardu můžem nekelem, ale jsme nejmělu vardu, inšallah, v musimě gdýd. Jsme خلاص يعتبر اللعيبه شربت المبدا اللي هو بدايه الهجم من ورا عن طريق حارس المرمى وفي الموسم الجديد ان شاء الله هندربهم بشكل مكثف على ازاي نطلع بالهجمه من نص الملعب برضه ازاي في بدايه الهجمه في نص الملعب. اشي كابتن ميتال اوتاسكو يسي بوشتيمه هراتشوم ناشي زاباسي تاك انا مين بوشتيمه كم سي فوتبال في في تاكجي سويتوفي تيمي اسلودويمي سموزي اي ناشي ا تيم ا بوتوم يي دروها تشاست غي واسني بوشتيمه
analýzu z našich vlastních utkání a s hráči to řešíme a chceme, aby tomu rozuměli, ne aby jenom to dělali, ale aby rozuměli tomu, jak ten fotbal funguje. وحضرتك سألته هل اللعيبه بتفرج على نفسها؟ اه طبعا بتفرج على نفسها. زي ما قلنا بنتبههم بالموضوع المخصص للمشقين، اول حاجه بنوريهم فيديوهات وبنحلل لهم فيديوهات على الكره العالميه، وبعد كده بنوريهم فيديوهات تحليليه على الماتشات بتاعتهم عشان يفهموا الكوره، مش عشان ينفذوا بس، لكن عشان كل واحد من اللعيبه يفهم واجبات مركزه يعني يفهمها. كويس. مستر بروكيتش السنه اللي فاتت يعني ما شاء الله النادي الاهلي في بطوله 99، يعني المباراه الاخيره كان يعتبر هو حصل على دوري 2001 النادي الاهلي حقق بطوله الدوري، كان دوري قوي جمهوريه 2006 برضه، ما فيش غير بطوله واحده بس هي اللي ضاعت مننا، كانت مسابقه 2003. لكن كل القطاع ما شاء الله حقق نجاحات كبيره. رؤيه مستر بروكيتش، هل هو تحقيق البطوله ولا تحقيق لاعب يطلع الفريق الاول، ولا الاثنين مهمين مع دمج الاثنين مع بعض علشان يكون حقق اهدافه؟ Děkuji za krásnou otázku. Já rozumím tomu, že fanoušci, rodiče, že všichni očekávají prostě výsledek, to znamená první místa. Já tomu rozumím všechno. طبعا انا متفهم الجماهير واولياء امور اللعيبه ان كل في المقام الاول هم عايزين يكسبوا بطوله، المكسب هو عندهم في المقام الاول، فانا متفهم عقليه جماهير النادي الاهلي. Nicméně já bych si přál, abychom my ty vítězství a ty výsledky dosahovali kvalitou hry, který nám zajistí dlouhodobě výsledky, a ne, že něco vyhrajeme občas náhodou po jednom rohu nebo po nějaké standardní situaci. Prostě aby kvalita hry byla taková, že nám přinese systematicky vítězství a zároveň s tím doopravdy budu šťastný, až uvidím někoho z těch kluků v A týmu nebo v profesionálním fotbale. Bezna عايز اوصل لمرحله ان المكسب يجي عن طريق شغل ممنهج، الاداء واداء كواليتي بتاعه عالي، مش ان احنا نعتمد على الصوت، يعني ما ينفعش نعتمد على الصوت في المكاسب. فانا عايز اوصل للمرحله دي ان احنا نجهز اللعيبه بشكل كويس ويكون ادائنا يجيب المكسب، ولما الاداء يكون قوي للعيبه فده المكسب يكون طويل المدى، مش قصير المدى. فانا هبقى مبسوط جدا لما اشوف برضو اجهز لعيبه وللفريق الاول ويكون اكبر عدد لعيبه موجوده في الفريق الاول. مستر بروكيتش، الموسم اللي فات كان في توقفات كتير، كان في تاجيل ماتشات، ما كانتش الرؤيه واضحه اكتر، وكان دي سلبيات. ايه السلبيات اللي مستر بروكيتش يتمنى ما يشوفهاش تاني بقى موجوده في الموسم القادم، عشان يعني يبقى عنده حريه اكتر في الشغل، عشان لما يحط برنامج يبقى حاطط برنامج سنوي، مش حاطط برنامج لمده شهر ولا شهرين؟ خاصه ان هو عانى كمان في مسابقه 99، قعدوا يتمرنوا ومفيش رؤيه واضحه، يا ترى البطوله هتكمل يا ترى مش هتكمل. No, samozřejmě potom vadí, když se takhle. Kvalita výchovy hráčů je přímo ovlivněna systematičností. To znamená, my asi neovlivníme, co působí covid, ale třeba příklad finálového utkání se Zamalkem 99, kdy kvůli jednomu utkání se prodlužuje uměle sezóna pro dva týmy, úplně nesmyslně kvůli jednomu utkání, tak mi přišla zcela nesystémová. طبعا جودة اللعب بتنتج عن طريق سيستم ومنهج وخطة ممنهجة. ومثال لده كان ماتش الأهلي والزمالك اللي هو اتأجل، اللي هو كان المفروض اللي يحسم 99 البطولة، ان هو كان اتأجل بشكل ملهوش داعي وملهوش أسباب يعني مقنعة. وبسبب تأجيل الماتش ده فرقتين كانوا يعني البرنامج بتاعهم يعتبر ما مشيش بشكل كويس، وكانوا بيتمرنوا وما بيتمرنوش في نفس الوقت، فالموضوع كان صعب يعني. يعني هو يتمنى انتظام المسابقات في الموسم الجديد. Myslím, že je velmi důležité, aby se zlepšila spolupráce s fotbalovou federací, s asociací, a aby byly přesně daný pravidla, jak fungují soutěže, přesně daný pravidla, jak fungují termíny. A to nám umožní systematicky pracovat. A tím se zlepší i reprezentace, zlepší se egyptský fotbal. طبعا انا بتمنى يكون اسلوب التعاون كمان والتعاون مع الاتحاد المصري لكره القدم يكون بشكل اقوى، بحيث ان من قبل ما نبدا الموسم يكون في قواعد واضحه ومواعيد واضحه لكل حاجه، وده هيمكن كل الانديه والنادي الاهلي ان هو يشتغل بشكل يعني ممنهج، يكون في خطه طويله الاجل يعرفوا يشتغلوا عليها، وده كمان هيحسن من جوده اللعب للمنتخب كمان والكره المصريه عموما يعني. طبعا خاصه ان النادي الاهلي القوام الرئيسي للمنتخبات الناشئين والشباب بيكونوا من لاعبي النادي الاهلي، وهو كان بيتكلم عن القياسات واهميتها في بدايه الموسم. عندنا برضو بعض الفيديوهات لمستر بروكيتش والاجهزه الطبيه
وهم بيعملوا قياسات في بدايه الموسم واهميتها. هنعرضها دلوقتي الفيديوهات دلوقتي. V podstatě to video vzniklo proto, abychom i komisi pro plánování a abychom vlastně i panu prezidentovi ukázali, že investice klubu do hráčů musí být pod kontrolou. الهدف الاسمى والهدف المهم من الفيديو اللي احنا عملناه ده بخصوص القياسات ان احنا كنا عايزين نوري كابتن الخطيب ولجنه التخطيط ان الاساس ان الاستثمار النادي الاهلي في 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 في, في قطاع الناشئين ده مهم جدا ولازم الاستثمار ده يكون تحت الكنترول بتاعنا فيكون تحت الكنترول بتاعنا عن طريق معلومات عن اللعيبه ان احنا نعمل لها تستات ويكون عندنا معلومات عن كل لاعب. احنا شايفين دلوقتي بدايه القياسات يعني كل حاجه دلوقتي بقت باسلوب علمي وكل لعيب ليه فايل من بدايه الموسم každý hráč má i svou složku a tak přesně tak jako já si myslím že tohle je evidentní protože pokud klub investuje do mládeže investuje do své budoucnosti a naše zodpovědnost je držet jako tu investici pod kontrolou a to je potřeba pomocí dat a faktů. طبعا ده حاجه مهمه ان النادي الاهلي بيستثمر كتير في قطاع الناشئين والواجب بتاعنا احنا في قطاع الناشئين ان احنا نحمي استثمارات النادي الاهلي في القطاع والحمايه دي هتنتج عن طريق داتا عن اللعيبه وقياسات عن اللعيبه ومعلومات عنها بحيث ان اللعيب ده هو المنتج اللي هيرجع استثمار النادي الاهلي في القطاع. نموجه ترينوات تيم سنه مش زلبشوات تيم سنه مش زهرنوتيت انفستيت. وحاجه مهمه عايز اقولها ان اللعيب لما يتصاب ما بيتمرنش ولما ما بيتمرنش ما بيلعبش وده بياثر بعد كده على استثمار النادي فيه ماديا. Jediná cesta, jak předcházet zranění, je prevence, informace o hráčích a na jednu hodinu fotbalového tréninku kompenzační trénink z hlediska nastavení těla a správný přístup k tomu tělu. والحاجة المهمة عشان ده ما يحصلش ان احنا نخسر استثمارات النادي الاهلي في القطاع ان احنا يكون عندنا داتا عن اللعيبة ومعلومات عن اللعيبة ونعمل لها تستات وان احنا برضو يعني نحمي المعلومات دي ونرجع استثمار النادي كويس. كنت عايز اسال مستر روكيتش برضو شايف عملية الإعارة ثلاث لاعبين من قطاع الناشئين للدوري تشيكي محمد بيسو ميدو ومصطفى فوزي شايف الإعارات دي ازاي خاصة بعد النادي الأهلي ما حققت نجاحات كبيرة لكن كانت إعارات داخلية دلوقتي بدأت الإعارات يعني خارجيا في الدوري التشيكي وهو كمان من التشيك. Tak samozřejmě využili jsme nějakého propojení díky tomu, že jsem z České republiky, tak jsme využili možnosti, které tam jsou i ve spolupráci s mým agentem. احنا استغلنا طبعا الامكانيات الموجوده ان انا من جمهوريه تشيك نسيت تشيك فاستغلت طبعا العلاقات اللي عندي هناك وبرضه استغلت الوكيل بتاعي كمان في تشيك. A je to tak, jak jsme se bavili o té škole, tak v podstatě, když ty kluci potom ukončí tu univerzitu, tak ta zkušenost hrát nějakou dobu v Evropě pro ně může být klíčová. Je to třeba vidět na tom hráči, který momentálně hraje za Smoha, který ze zkušenosti z Čech dneska má jakoby komplexní, ucelený a může se sám zlepšovat. To je vždycky dobrá zkušenost. Fahna, lemme nekellim, hatr lemme kellim na l-qatá našin, jautobar l-gama, a l-firq musabit jautobar l-gama bta'at l-qatá. فان اللعيب يروح اوروبا فممكن يكتسب خبرات كبيره بعد كده تساعده تكون اساسيه في الكارير بتاعه في كره القدم وده كان واضح جدا في احمد عبد القادر دلوقتي بيلعب مع طبعا مع ما شاء الله سموحة وعامل وعامل اداء هايل ناجحه في تشيك وكمان على المستوى البدني كمان رجع حاجه رائعه. Samozřejmě, protože my máme pro nás jsou obě cesty správně. Buď se ten hráč vrátí sem do Egypta a bude mít tu evropskou zkušenost, čímž jeho hodnota stoupá a bude použitelný buď pro A tým nebo pro prodej do ostatních týmů, a nebo zůstane rovnou v Evropě a opět je to jako zajímavá cesta. طبعا احنا عندنا سكتين والسكتين يعتبر مكسب للنادي الاهلي. اول حاجه ان اللعيب يكتسب خبرات هناك وياخد يكتسب خبرات جديده من جو جديد واما يرجع جاهز للفريق الاول او يتباع داخل مصر في الانديه او يتعمل له اعاره او يكمل في اوروبا ودي طبعا حاجه مثيره. دي بعض الالعاب الترفيهيه دي في بدايه الموسم نشاط كازدوني تي تريننج دي فتره الاعداد في الصاله My jsme teď rozdělili přípravu na tři části, jo? Takže ta první část je vlastně věnovaná
této fyzické průpravě, aby ty hráči byli odolnější vůči zranění. احنا فتره الاعداد دلوقتي في الموسم الجديد قسمناها لثلاث مراحل واول مرحله دي خاصه بالجزء البدني تجهيز اللاعبين بدنيا بحيث ان احنا نعمل لهم وقايه ضد الاصابات بعد كده ان شاء الله. Souboje jsou ve fotbale čím dál tvrdší. Hráči musí zvládat pádovou techniku a opět tady platí zraněný hráč se nerozvíjí. الالتحامات طبعا دلوقتي بقت كتيره جدا في كره القدم واللعيب لازم يتعلم كمان ازاي يقع صح عشان ما يتصابش وعايز اعيد تاني ان اللعيب المصاب ده بيبقى خساره للنادي وتضيع وقت. اخيرا مستر بروكيتش سعيد بالعمل داخل النادي الاهلي؟ اصلا نسيت سبوكويني سبراتسي في كلوب الاهلي. No, samozřejmě, je to nádherná zkušenost. Já jsem i panu prezidentovi, i komisi, i Charlie Bibo jsem poděkoval osobně při naší schůzce, že je to velmi cená a velmi zajímavá zkušenost v mé kariéře a v mém životě. A jsem za ní moc rád. طبعا انا مبسوط جدا في شغل النادي الاهلي حتى انا شكرت الكابتن الخطيب ولجنة التخطيط وكابتن خالد بيبو انهم اتاحوا لي التجربه الهائله دي في قطاع الناشئين فبالنسبه لي تجربه هائله حتى في الكارير بتاعي في الكارير المهني بتاعي. واحنا بنشكرك وبنتمنى لك كل التوفيق ان شاء الله ودايما يكون في يعني حوارات بتجمعنا بعد نجاحات كبيره ان شاء الله في قطاع الناشئين النادي الاهلي. بشكرك مستر بروكيتش. شكرا جدا. بشكرك يا دكتور ابراهيم. واخيرا بقول لي اللغه التشيكيه سهله ولا صعبه؟ اللغه التشيكيه صعبه. صعبه صعبه الصراحه. بس جميله. جميله. انا بشكركم وبتمنى لكم كل التوفيق. بشكر يعني مستر بروكيتش والدكتور ابراهيم منصور على الترجمه. نروح بقى للفقره الثانيه مع رئيس قطاع الناشئين بالنادي الاهلي وتساؤلات كثيره عن قطاع الناشئين بالنادي الاهلي مع الكابتن خالد بيبو ولكن بعد الفاصل.